هذا المبحث يتعلق بالجواب على تساؤل يقول: هل نبينا الأعظم صلى الله عليه وآله ميت أم لا؟ لا يخفى عليكم أيها الإخوة أن الشعار الذي رفعه الانقلابيون بزعامة الطاغية الأول أبي بكر ابن أبي قحافة بعد وقوع شهادة النبي الأعظم صلى الله عليه وآله، كان الشعار المرفوع عليكم السلام ورحمة الله، كان الشعار المرفوع هو أنه قد مات محمد صلى الله عليه وآله. هذا شعار قيل في الأيام الأولى، ونجده على لسان الطاغية الأول في مصادر أهل الخلاف المعتبرة. من بين تلك المصادر صحيح البخاري، رقم الحديث هناك 3418 بسنده عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وآله أن رسول الله صلى الله عليه وآله مات وأبو بكر بالسنح، أي في أعالي المدينة المنورة في الأطراف العلوية أو الشمالية من المدينة المنورة، منطقة يقال لها السنح. تمضي الرواية فتقول عائشة: فلما تكلم أبو بكر جلس عمر. كنا قد فصلنا في سلسلة محاضرات كيف زيف الإسلام أن عمر كان في داخل المدينة المنورة لما استشهد النبي الأعظم صلى الله عليه وآله، أما أبو بكر فكان غائبا عند زوجه في السنح. وخشي عمر انتقالا سلسا للسلطة والحكم إلى ولي العهد الشرعي أمير المؤمنين صلوات الله عليه، فأحدث لغطا كبيرا في الأجواء أن النبي ما مات وإنما غاب، كما غاب موسى بن عمران عليهما السلام، وأنه سيأتي وليقطعن أيدي رجال وأرجلهم أرجفوا بموته. وأشهر سيفه وبدأ يتوعد ويهدد حتى يحدث حالة من الإرباك في الأجواء الإسلامية يعرقل بها الانتقال إلى انتقال السلطة إلى النبي إلى ولي العهد الشرعي أمير المؤمنين عليه السلام، إنه كان يحتاج إلى مزيد من الوقت يسمح برجوع أبي بكر ابن أبي قحافة إلى المدينة المنورة، ومن ثم ترتيب عملية الانقلاب التي تمخض عنها ما تمخض في سقيفة بني ساعدة من انتزاع السلطة من الخليفة الشرعي وتنصيب أبي بكر حاكما. فلذلك أرسل عمر إلى أبي بكر في السنح أن تعال عاجلا، فإن الرسول صلى الله عليه وآله قد مات. وحتى يؤخر الانتقال السلس للسلطة لأمير المؤمنين عليه السلام، فإنه أطلق هذه الإشاعة وأحدث هذا اللغط والضوضاء أن النبي ما توفي وإنما هو مجرد غائب، إلى أن أقبل أبو بكر. لما وصل أبو بكر إلى المسجد
وشاهده عمر هدأ عمر وجلس. لاحظوا رواية عائشة في البخاري تقول فلما تكلم أبو بكر جلس عمر. طوال الفترة السابقة كان يتكلم آخرون كانوا يقولون النبي بالفعل مات، فلماذا تنكر أنت؟ وكان يشهر سيفه ويعني يصرخ ويهدد إلى آخره. ولكن بمجرد ما جاء أبو بكر وتكلم عمر جلس. فلما تكلم أبو بكر جلس عمر فحمد الله أبو بكر وأثنى عليه. يعني أبو بكر قام حتى يقول كلمة في وسط هذا المحفل، في وسط هؤلاء المسلمين الذين اجتمعوا في مسجد رسول الله صلى الله عليه وآله في ذلك اليوم العصيب. أين أمير المؤمنين عليه السلام في هذه اللحظات؟ كان مشغولا بتجهيز رسول الله صلى الله عليه وآله، وكذلك أهل البيت الطاهرون عليهم السلام، والأبواب موصدة. فحمد الله أبو بكر وأثنى عليه وقال ألا من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. ناهيك عن هذه اللغة الرخيصة التي استعملها الطاغية الأول، من كان يعبد محمدا، أكان أحد يعبد محمدا صلى الله عليه وآله؟ فماذا تقصد من وراء هذه الكلمة؟ ألا من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات راح خلص، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. وتذكر رواياتهم بعد ذلك روايات كثيرة أنه عمر بمجرد ما سمع هذه الكلمة هدأ ويعني سلم بالأمر وقال بالفعل النبي صلى الله عليه وآله قد مات، خاصة لما استشهد أبو بكر بقوله تعالى إنك ميت وإنهم ميتون، وقوله تعالى وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. على أي حال لا أريد أن أستغرق الآن في بيان تفصيل أنه لماذا عمر فعل هكذا وماذا كانت غايته وكيف كان الأمر مدبرا بليل. هذا أمر فصلناه في سلسلة محاضرات كيف زيف الإسلام، من أراد فليراجع. ولكن نقطة بحثي في هذه الليلة هي هذه فقط، شعار إن محمدا قد مات. هل كان يقصد من هذا الشعار مجرد التسليم بأن النبي صلى الله عليه وآله قد ارتحل من الدنيا، أم كانوا يقصدون شيئا آخر أيضا؟ ما كانوا يقصدون فقط قوله تعالى إنك ميت وإنهم ميتون، وإنما كانوا يقصدون موت كل الآثار التي هي لرسول الله صلى الله عليه وآله، موت حقبة رسول الله، موت الامتداد لرسول الله. خلص رسول الله وحقبته وآثاره وأحكامه توقفت عند هذا الحد، توقفت عند هذا الحد. الآن عهد جديد، حقبة جديدة، دين جديد، مرحلة جديدة. هذا الذي كانوا يقصدونه. قد يقول قائل شيخنا لماذا تؤول العبارة هكذا؟ أقول
لأنه لو لم تكن هذه العبارة الصادرة من أبي بكر تنطوي على هذا المعنى لما ردت الصديقة الزهراء صلوات الله عليها عليه في هذا الشأن في خطبتها الاحتجاجية ضده في المسجد النبوي الشريف. قلت دع عنك اللغة الهابطة لأبي بكر، من كان يعبد محمدا وكأنه كان أحد يعبد محمدا، يعني يريد أن يوحي للناس أنه لماذا تغالون في النبي صلى الله عليه وآله، كافي بعد، شنو أنتم تعبدونه بعد، خليه يروح مات. ناهيك عن قلة أدبه في التعبير عن النبي الأعظم صلى الله عليه وآله، يقول محمد، ألا ومن كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، لا يقول رسول الله، لا يقول خاتم الأنبياء، لا يقول المصطفى صلى الله عليه وآله، هالشكل محمد عادي يعني، فإن محمدا قد مات. وهذا فيه نوع من سوء الأدب تجاه النبي الأعظم صلى الله عليه وآله. فإن المسلم خصوصا في مثل هذه المقامات حيث الفاجعة العظمى يجل رسول الله بذكر لقبه، ولا تجعلوا دعاء الرسول كدعاء بعضكم بعضا، ينبغي أن تصفه بوصفه، تقول رسول الله. إحنا لما نذكر الأحاديث وما أشبه ما نقول قال محمد هالشكل، نقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال النبي، يعني حتى ما قال ألا من كان يعبد النبي فإن النبي قد مات، لا، محمد بس خلص، محمد حاف كما يقولون هالشكل. دع عنك كل هذا. الإشكال في كلمة أبي بكر أنه يعلن موت النبي وموت عهده، مات راح مرحلة جديدة، ولذلك ترد عليه الزهراء عليه الصلاة والسلام في خطبتها الاحتجاجية ضده، والتي تسمى بالخطبة الفدكية. هذه الخطبة كما تعلمون مستفيضة في المصادر، ولها أسناد عدة، ورويت عن طريق الخاصة والعامة على السواء. هذه بعض مصادرها فقط ننبه عليها قبل أن نذكر المقطع الذي ترد فيه الزهراء عليها السلام على أبي بكر في هذا الشأن. هذه الخطبة رواها كل من أبو بكر الجوهري، وهو من علماء أهل الخلاف، في كتابه السقيفة وفدك بأسناده التي تنتهي إلى زينب بنت علي صلوات الله عليهما، ومحمد بن علي الباقر عليهما السلام، وعبد الله بن الحسن. أيضا رواها ابن طيفور في بلاغات النساء بسنده عن زينب بنت علي صلوات الله عليهما. أيضا رواها ابن أبي الحديد عن المرزباني بسنده عن عروة بن الزبير عن عائشة لعنها الله، حتى عائشة تروي هذه الخطبة للعلم. رواها أيضا، هؤلاء كانوا جمعا من أهل الخلاف، رواها من الخاصة أي من أهل الإسلام الصدوق في علل الشرائع بسنده عن الحوراء زينب صلوات الله عليها. كذلك رواها الإربلي في كشف الغمة عن الجوهري بسنده. رواها السيد ابن طاووس في الطرائف عن صاحب كتاب الفائق ابن شفروة عن الحافظ البكري ابن مردويه بسنده. أيضا رواها المسعودي في مروج الذهب، وأشار إليها أيضا ابن الأثير وهو من كبار أعلام أهل الخلاف في كتابه الشهير كتاب النهاية في دراية الحديث. العلامة المجلسي رضوان الله تعالى عليه في بحاره عدد بعضا من أسناد هذه الخطبة الشريفة، ثم قال
اعلم أن هذه الخطبة من الخطب المشهورة التي روتها الخاصة والعامة بأسانيد متضافرة، وإنما أوردت الأسانيد هنا ليعلم أنه رويت هذه الخطبة بأسانيد جمة، بأسانيد كثيرة. زين، أبو بكر يقول، هذا في اليوم الأول من استشهاد النبي الأعظم صلى الله عليه وآله: ألا من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات. الزهراء عليها السلام بعدها بأيام ترد عليه في خطبتها فتقول: أتقولون مات محمد صلى الله عليه وآله؟ أتقولون مات محمد صلى الله عليه وآله؟ فخطب جليل استوسع وهيه، يعني شقه استوسع هذا الخطب، واستنهر فتقه. الفتق معروف، وإذا فتق شيء فإنه ما كان هذا الشيء متجمعا فإنه ماذا؟ ينهار، يستنهر، يصير مثل نهر جاري. فاستنهر فتقه، يعني المصائب توالت، صارت مثل النهر، مثل الشلال، مشت. واستنهر فتقه وانفتق رتقه. الرتق الترقيع، لما نرقع شيء معين، هذا أيضا ماذا؟ انفتق. وأظلمت الأرض لغيبته، وكسفت النجوم لمصيبته. وبالفعل هذا حصل للنبي الأعظم صلى الله عليه وآله. وأكدت الآمال، يعني حبست الآمال، آمال كثيرة كانت للناس، لكن النبي صلى الله عليه وآله استشهد، فكثير من هذه الآمال ماذا؟ ذهبت، لأنه هذه هي الرحمة التي كانت تستهبط تلك الآمال من الله تبارك وتعالى، تستهبط الرحمة من الله تبارك وتعالى. وأكدت الآمال وخشعت الجبال وأضيع الحريم وأزيلت الحرمة عند مماته. أزالوا حرمة رسول الله صلى الله عليه وآله عند مماته، والمواقف كثيرة وتعرفونها. حرمة رسول الله صلى الله عليه وآله أزيلت يوم قال قائلهم إن الرجل ليهجر، ويوم تركوه ولم يصلوا عليه وكانوا يتشاغلون في دنياهم في سقيفة بني ساعدة، ويوم ضربت المساحي عند رأسه الشريف، وحين استولي على حجرته الشريفة، وحين استولي على منبره، وحين استولي على خلافته من بعده. ثم فاجعة الفجائع أن هذا البيت الذي كان رسول الله صلى الله عليه وآله في كل يوم يأتيه طارقا الباب أو واقفا مستأذنا قائلا: الصلاة الصلاة يرحمكم الله، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. بمثل هذا الإجلال كان النبي الأعظم صلى الله عليه وآله يجل هذا البيت، لا يدخله إلا باستئذان، وهو من هو، وهو سيد هذا البيت ومن فيه، هو نفس هذا البيت الذي يأتونه حاملين النار ليحرقوه على من فيه ويقتحمونه. هنا أزيلت حرمة رسول الله صلى الله عليه وآله، هنا أزيلت. تقول الزهراء عليه السلام: وأزيلت الحرمة عند مماته، فتلك والله النازلة الكبرى والمصيبة العظمى، لا مثلها نازلة ولا بائقة عاجلة. شاهدنا هو هذا:
حين تقول الزهراء عليه السلام: أتقولون مات محمد صلى الله عليه وآله؟ أنت يا أبو بكر وأنت واللي معاك تزعمون إن محمدا قد مات راح. خو الزهراء ماذا تنكر هنا؟ تعلمون الجواب هنا محذوف بلاغيا. الجواب محذوف معناه ماذا؟ أتقولون مات محمد؟ كلا، لم يمت محمد صلى الله عليه وآله. طيب شلون؟ كيف الزهراء تنفي موت النبي وهي في نفس الخطبة في نفس المقطع تقول: وأزيلت الحرمة عند مماته؟ تناقض هذا. هل هو من التناقض؟ كلا. الزهراء صلوات الله عليها لا تنفي الموت الطبيعي الذي هو على التحقيق موت الظهور الدنيوي لرسول الله صلى الله عليه وآله. ظهوره الدنيوي لنا يموت، لا يظهر بشخصه ببدنه كما كان، ولكنه حي حاضر، وإن لم نكن نراه أو نرى شخصه لكنه حي. إذا كان الله تعالى يقول في كتابه: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون، فمن باب أولى يكون نبينا صلى الله عليه وآله ماذا؟ حيا، خاصة أنه قتل في سبيل الله كما تبين لكم في الليالي الماضية. قتل أم لم يقتل؟ قتل في سبيل الله، فهو حي لا شك، مرزوق لا شك. الزهراء عليها السلام ردت على الطاغية الأول حين أوحى بأن النبي قد مات كلية، بما في ذلك حقبته وعهده انتهى، هذا عهد قد ولى وراح. ألا من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، راح. ما كان يقصد مجرد تثبيت حقيقة أنه النبي صلى الله عليه وآله قد مات ببدنه الموت الطبيعي الذي يحكيه الله عز وجل في قوله: إنك ميت وإنهم ميتون، وهذا لا خلاف عليه. لا، كان يقصد شيئا آخر، وإلا لما ردت عليه الزهراء. كان يقصد موت الحقبة، أنه من الآن نحن لنا أن نتصرف كما نشاء، إحنا لنا الآن أن نؤسس لنسخة جديدة من الإسلام، وهذا الذي صنعوه بالفعل. نسخة جديدة، نيو فيرجن عن الإسلام، فعدلوا فيه، غيروا فيه. طيب ما هي نظرتكم للنبي صلى الله عليه وآله؟ هذا كان مجرد ساعي بريد. هذه كانت نظرتهم لرسول الله صلى الله عليه وآله. طبعا النظرة التي كانوا يشيعونها أمام الناس، وإلا في بواطنهم أصلا ما كانوا يؤمنون بأنه رسول أساسا، منافقون، ولكن لأنهم لا يتمكنون من مقاومة الجماهير إذا ما أنكروا النبوة كلية، فإنهم حجموا النبي صلى الله عليه وآله، صغروه إنجاز التعبير، وجعلوه مجرد ساعي بريد كان يوصل أوامر من الله فقط، بوستلمان، مو أكثر من هذا. كان يوحى إليه وتوصل له بعض الأوامر، ولكن كان يجتهد في سائر الشؤون الأخرى، يعني في الحكم، في السياسة، في الاقتصاد، في الاجتماع. كان مجرد مجتهد حاله حالنا، بل إحنا أحسن من عنده. أنا عمر، أنا كم مرة رحت صلحت له أموره وعدلت كثير من الأمور اللي هو كان راح يورطنا بيها. كان راح يقبل الفداء من الأسارة، من أسارة بدر، أنا تدخلت وقلت له، ونزل القرآن موافقا لرأيي، يعني أنا أفهم أحسن من عنده. كان ما يقبل أنه نساء يعني يحجبهن، وأنا كنت دائما أصر عليه، يعني أنا عمر بن الخطاب أقول له: حجب نسائك، حجب نسائك، ما يقبل.
إلى أن نتيجة نزلت آية الحجاب موافقة لرأيي، يعني أنا أكثر فهما منه. كنت أقول له لا تصلي على المنافقين، هو هم يعاند يروح يصلي على المنافقين. فإحنا كنا نفهم أكثر، كان بإمكاننا أن نصحح له أخطاءه والعياذ بالله. ومع الأسف إلى الآن وقاحة الطائفة البكرية يعتقدون بذلك، يعتقدون نعم النبي كان يخطئ، حتى في الوحي كان يخطئ، حتى في الوحي كان يخطئ. عائشة تقول في صحاحهم كان ينسى آيات وكان يخطئ في آيات ويسمع آخرين فيقوم نفسه ويصوب نفسه. فخدشوا في شخصيته كثيرا صلى الله عليه وآله، ووضعوا ما وضعوا من الموضوعات، من الأحاديث الموضوعة التي تسيء إلى شخصيته وتصوره بالفعل شخصية غير سوية والعياذ بالله. وفتح هذا المجال لأعداء الإسلام لكي يطعنوا كما شاء في النبي الخاتم صلى الله عليه وآله وفي دينه، في دين الإسلام العظيم، لأنهم ما أخذوا صفات النبي من أهل بيته، أخذوها من جماعة من المنافقين من أعدائه. هذا الذي صنعوا. طيب، إذن كان الذي يراد إيصاله هو هذا المفهوم من كلمة أبي بكر، إن محمدا قد مات، يعني خلص ذهب محمد وماتت مرحلته معه، دعونا نؤسس لمرحلة جديدة. هذه كانت عقيدة ظاهرة للقوم، لا عقيدة باطنة، لأن العقيدة الباطنة أنهم أصلا ما يؤمنون حتى بنبوته. لا، العقيدة الظاهرة كانت عندهم أنه النبي هذا في شأن الحكم، في شأن الملك، هذا مجرد ملك وملكه قد انصرف راح، فندوس عليه، ندوس عليه بأرجلنا، مو مهم.